السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عن قناة اندرويد. في هذا الفيديو جايب لكم تغيير روتين. طبعا راح تسألون شنو تغيير روتين. طبعا هذا التغيير الروتين انه انا مليت من الشروحات للاندرويد، اشرح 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 وما اخير شي ما يجيني شي، فحبيت اسوي تغيير روتين وننقل على الموديل الافضل او اي لعبة اشوفها قدامي انزلها والعب بيها واشوفكم اياها. طبعا اعتقد ان الفيديو يطول واعتقد لا. المهم طبعا اليوم انا جايب لكم خطة قوية برازيلية، ان طبعا راح اشوفكم اياها. الهجوم عندك هنا نيمار الغدار، نيمار الساحر، تحطه هجوم او الاوقف. اول شي نسوي الخطة 5 او 5 3 2. طبعا هذه هي الخطة اللي امامكم. تروحون على الهجوم مثل ما قلنا نيمار الغدار. نبدأ من الهجوم. الهجوم الثاني تحطون اللاعب الكبير هولك. هولك طبعا سرعة، مهارة، لياقة، معنويات، كل شي عنده. انصحكم تحطون هولك. هنا الوسط عندنا الوسط طبعا نحط اوسكار. اوسكار ما يفيد نحكي عليه، اوسكار مثل من اسمه اوسكار، يعني انت تعقلها تعقلها. المهم نحط اوسكار. الوسط المناء نحط ريميريز. والوسط الثاني نحط هذا ويلامس، وإذا تريد تحط فرناندينو، بس أنا أنصحك بويلامس. طبعا نجي للدفاع، الدفاع الخرافي لدى البرازيل. هنا داني لوفز على الدفاع. الدفاع وين داني لوفز؟ هذا داني لوفز، داني لوفز ظهير أيمن. على الظهير الأيسر مارسيلو وداني لوفز. طبعا هذول معروفين الظهيرين خرافيين. هنا ديفيد لويز، طبعا كحركة كلياقة موجودة كلها عند ديفيد لويز. هنا تياغو سيلفا. هذا الظهير الأيمن، يعني قبل الظهير أنصحكم أن تحطون دانتي. طبعا دانتي اللاعب المهاري الخرافي، حارس مرمى، الحارس المرمى جيلو كاسر. طبعا حارس يعني ما انصح لك بيه، ما اعرف شو اقول عليه. المهم كملنا الخطة طبعا شوف اني بهاي الخطة فوزين، الاول والثاني 2-0 والثاني 3-1. طبعا هذه دوري الستة او 8 كاس 2014 ليس بالسهل والله، يعني يجمع لك من افضل الافرقة. ما اعرف شو اسوي، يعني اقوياء والله اقوياء. يعني انا حتى ما اثبت بدوري، خسارة واحدة اطلع من الدوري، والله ما اعرف شو اسوي. يعني هاي كوستاريكا، اعتقد هذه كوريا، لا مو كوريا. طبعا هذه اسهل فريق لعبت وياه مباراة ودية، فزت 1-0. يا اخي والله يعني ما استوعب، هذه فزت 3-0، يعني ظليت احاول حتى فزت 3-0. المهم هذا كان تغيير روتيننا اليوم. نتمنى ان تقترحوا لي العاب حتى اجربها، وان شاء الله تكون يعني مساحة ليست بالكثيرة، مثل Grand Theft Auto Vice City اللي انا قاعد انزلها حاليا، وان شاء الله نسوي عليها شرح كثير، يعني مو شرح، تغيير روتين. ايه، فوصلنا لنهاية الفيديو. like و subscribe و comment مفضلة.